السلام عليكم أزول فلاوان شهر زامي مكتتليم بخير ولا خير قلت فلاقي إلا وثل إلا مثل الميكروب تحلو تجرى دي حلوة كان أدي خلفو زمورني صرغني لندي عذا وانتو درت والسطحان ور نخزن الزمور يرفدن الحرمات اللي في تمورت القبايل في كان استخللت وقت زور دي زارتين والله لو كان ضد لا يتساكنت والله ما زنتنت سي با نوتر سوجي. Je vais essayer de faire une vidéo courte, ça من زوث جوري مش تخدم في تصاد ونشرح شبحان دونيث فين يرن في مرصاد نسعد داي يلس ذي دونيث المكتوب يبغاك النظام معليش مازال الخرزات دونك لا فيديو قد ليها في لالا ناعمة ما نزمر دينا كا باسكو دارنا نوبريك تقراش انا تسيلياس يسير ناري أضقل ننفيتي راه مربع على كل حال والله فريمون هيم باصاصي النيفو عليه يا خا اش كتبغي ضمن نخمين سطاتي ما خلط طريقا في لمي ثبيرن سكر تافو شيطان ذي تسبلت سكراه ثوير طفر شقاق سكر كسيت قريت كسيت اي اليوتيوب الجرنان لي بلاطو يا سورتو قذني زعما تريبوندي ناس زعما يبوث النفس عن النف جو بريفيري اي ندنا نتسات جو في با لي ميتر توس دون لو ميم ساك مي بون مازال عين مسكينت الا كتزرم بلي تعقونت يعني لو كان تشوفي دارك تشوفي ولادك تلتي بيهم راكي كثرتي مع على ما وصاوك والله راكي كثرتي بزايد بزايد راكي بخصتي بفاميلتك على بالنا بلي كلحولك في صغرك مي دونك خلاص راكي كبرتي ادنو على ثقينا جون سي سير لان لي برو لان القميله راه سي ترادوين انك ماشي تنسى ثيدي يشقان كاين تشوالي هكذا قلت سيدي ركعان ذي الوقت ثاقي بالذات لو بوركوا جو في اسيي دو ريبوندر ا سيت كيستيون لو بوركوا. Je ne suis pas un politique, hein? Je ne suis pas une personnalité nationale, je ne sais pas moi, mais je n'ai pas besoin d'avoir un doctorat pour m'exprimer sur ce qui se passe en Algérie. Le premier mandat انفخمته سيتي ان 99 ميم سادي يشكر تيدي الوقت ني فوالا غادي يخدم لي ريفورم لا جوستيس غادي يخدم لي ريفورم ليديكاسيون سيدي عدا مثاوله يا خا il se retrouve seul puisque ياض جفنو كيما نسن يقيم وحدس نساكن كيلان يعدا دوزيام موندا يقنع ولا بد منه ورعاد يحمو مكانيس اي بي سي فري كيما ديكار ديال لافيون اثان ديال الماريكان اثان ديال فك شويه ويجي صدق شويه ويجي زنج شويه ويجي طروازيام موندا واه اش قانولي يمكن شحال تسوى دراهم كاينين بضنا لي فيولين لا كونستيتيسيون ils l'ont imposé de force في الانتي لي زالجيريان نورمال ça me concerne pas la كل حاجه j'ai rien à foutre c'est pas ma constitution c'est pas mon président moi j'ai le mien الرئيسي يفان كاتريام موندا اركاز دار ذاك يا دار ذيهني من قارش نسوق بحري يقارن مازال ديموت مازال يسعى ليكسبيريونس وقت 1911 ما كانش داعش كاين كازرنات في الغابات وداعش حنا عرفناه في عام 600 مع عقبه بن نافع الله يرحم له عظمه عثمان بن عفان زنزن ثلاوينا البروشوري الموين اوريون 1000 درهم إلو سمي الزرا ما عرف يسعى زيو بلو زيو فير أعرف ذا بوغوس شعر ورا سا نيكزيست با سا نا جامي اكزيستي أعرف لوريجين ذا بريوش ذا قهوي مي اساكي لان لي زيو بلو اسيد كان شتلاند سيك تمازيغين يزنزن وعرفن ذي الوقت ني الموين اوريون بون ماليناش دونك كتريام موندا ثنا في تيزي نروح
إذا من ولاش تفوناس تموت لو كانت تغارتي ثقورة سلف تبورت إطضي تميس ولاش تموت خلاص. دونك بور maintenir le système pour sur leurs intérêts, les intérêts de leurs enfants, il a que le cinquième mandat. Non, préparer une succession. Il a qu'organiser النظام راه يحكم من ثمورث راه يحذرنا في لي زانتيرينسان راه يتجن تسواح تخمج أما كثلاث ورا. معنا سوا شو أرى السفل عن لي زالجيريان ولاش يكفاو بالعط زيك تصاغن الغاشي ثوري ذرم ولاش. أجبدن لا كارتا كي لا كابيلي زران لا كابيلي لي كابيلي سون نيرفو مي ثورا داين نتطف شويه منا باسكو نزرا شنو نبغى سادنا ثانجري فالسنا نزرا سني نسدو يوث يورث الا ما بغنت سي فري نتسمجارد نسعى شويه المشاكل هي رانا مي ازر من كوابوط تسناغن من نوغن اذفرون خاص ما توقت تكثيوين مي يوث ادفان اديفرير بون اش قارن البروبليم ايدونتيتير لا ترقم ديال القبايل لا ترقم ذيناثان اش قارن تقبيلي تقول السعر المانا اش قارن نخدم الفتوحات الاسلاميه موت القبايل يا مشي غير ذا سميس ابسلي دي السوق انصلي كوني تروان مثلا سان كايا يوغورثان تكفاري ناس اكسيل ازرنا دي ثمورثا وثا واسمي دال نسيقول معاه هذا نكون كفرسن لا فريك دينار إذا نكون كسرسن ثذرين في ثغالثين احشموا شوية على عرضكم إلا عندكم عرض. دونك à mon avis le but كيناثان ثويراكي أمشي سينا لونسيان نكون دي مينو أم دوبلي بلان دي مين كورواين سكي دي الحساب ولاش بغانا تسلهون يسناغ لي زالجيريان إواك نتخمن الشغل نسان ذي السر هذا مكان وكي كونسيرنون لو بروميي بوان. دوزيام بوان ذا كاد نيت يلعبن هاد القبايل خير بوياض زعما تحاربنا في القبايليت الوغ كو نيتني ذي خدامين ذي قداشن رغورسن إلا يوم سيرتو لا عستحق دا درغسميس دي لابيان يفادي طفن كان سبيسيفيك ولا سبيسيفيك حاجه كربس الخير اسصفر بيد العمل سي شافي راه وصبا قدام راه بدي ولا رسام راه دي وين تاع لابيان هذا سير ناس الحياه مسكين ايوا كي سكرتي الصواتي فرش وين زعما يديفون داف مزيغ سي فري il se lève des vrais problèmes يتاكد دو فاس سوليسيون تيلو فان صح يتكاسنت تيفرات الكذب يتشبان نتا باسكو ديجا كتشيني هاكاك تزريض مانيك تيني با ليجيتيم واش يفوطون فلاح لا كابيلو فوطارا ولي ديبوتين الصح فوطون فلاسن سولينتني دوا قاد يفوطون راه تصرض مانيك تعاود موك يون المثلك ني إن كاين خاص ولا غير كيديك هذا النغار إوا كان تسعود أوال كل تتولى كيف نركز تلاونا في تبورت بخاميك كي ديو لي راه أوال تعلمت نسن يشتقت سي الشط وحري سيد خرجت تسجني تاس النفوس تلاو قضا ظرفية لا ثلاث بلاد إن كان دينا أول أزكى ميك دي السفلي خصيش وثي الصرا فرد الدوش أكي قرت مازال تصارفت ثم قرضور تعميرض إن كان دينا تمك تلقاو سبايلو أتعلق ذي مانيك فما بالك هذا من عسل عريك كازات تقبل استعرفت خاصة تذكر مامري تيمذلين تفرق تشيني بوليفا ليماش لوناس منقلات دي زونسينيون كي ont édité دي ميليي دو ليفر اون لاتان بغيت تفهمض يوث الحاجة إلا كذا رقاس فهمي يوث الحاجة كان سي فرد الدوش قلك سي الدكتورة سفهمي بوركوا ذا قذني يوثن يشتمن يرقمن ينغان ينفن ثمازيغت يظلي يقفغان الساعة تسوالو استعرفت سفهميت كان ثاقي ولاش الزمير دارتي تسفهمت الزمير دارا ما تقدرش قالت رجع لا ريبونسي يا مسيو فرود وزول في الاول السلام عليكم وحضرت منون القبائل وسخشمت منون نقول لكم يا خضان